correndo atrás de dinheiro راح عشان الفلوس para a Suíça. لسويسرا. Okay? A única razão السبب é الوحيد que ele tem um cifrão em cada olho, não vê mais nada que não seja dinheiro. اللي انا مش شايف حاجة تانية غير الفلوس، E foi para a Suíça atrás do dinheiro. فراح لسويسرا عشان الفلوس. يا مساء الفل. يمكن انا بصور بعد حلقه زيزو كده بكام يوم، شفت ردود فعل السوشيال ميديا على حلقه زيزو، في منها اللي عاجبه الحلقه، في منها اللي مش عاجبه، وكمان شفت ردود فعل الناس على كلام الحضري عليه. بس هنا انا مش هتكلم كتير قوي على قصه الحضري، لان احنا حرقنا قوي كتير قوي في السوشيال ميديا على قصه الحضري وعمل ايه، وجبنا فيديوهات قديمه وفيديوهات جديده، وكلنا عارفين القصه اصلا بتاعه الحضري من زمان. انا هدردش شويه كده في رايي في حته الحضري وزيزو، وكمان هتكلم شويه عن حته المنتخب ومصطفى محمد والازمه اللي حاصله الفتره الاخيره دي، يعني قصه ان الزملكاويه بيشجعوا روسيا ضد المنتخب وعشان خاطر مصطفى محمد والكلام ده. برضه هقول رايي كده سريعا فيه يعني، وان شاء الله الفيديو ده مش هيبقى طويل قوي يعني. بس الاول قبل ما ابتدي كلام في اي حاجه، طبعا كل سنه وانتم طيبين وعيد مبارك على الجميع يا رب. وما ننساش اخواتنا في فلسطين، الناس دي بتمر بفتره صعبه جدا في ايام عيد، نفتكرهم بالدعاء، نفتكرهم ببوستات. ما تنسوش اخواتكم يعني في ايام مفترجه زي دي، ادعوا لهم حتى، ويا ريت كمان لو نقدر نكمل في المقاطعه يعني. طيب رايي سريعا في قصه الحضري، وهو يعني هيبقى رايي ومش هقول نصيحه، لان انا يعني طبعا اقل من ان انا انصح اخواتي الاهلاويه يعني. بس خلينا اقول حاجه كده يمكن ننبه بعض بيها. الحضري على مدار تاريخه هو كده، هو دي طريقته، هو ده اسلوبه، هو ده حياته بالشكل ده. طبعا من وقت ما هرب من النادي الاهلي، وكلنا عارفين قصه الهروب، وطبعا الازمات اللي افتعلها بعد كده، اذا كان في الاسماعيلي او في الزمالك او حتى في الاعلام، كل ده هي دي شخصيه الحضري، هي دي شخصيه الحضري اللي احنا متعودين عليها اصلا. ودي حاجه مش غريبه عليا، وانا ما استغربتش اصلا تصريحاته او البوستات اللي هو عاملها، لان ده الطبيعي بتاع الحضري. هو شخص بيحب الاضواء، بيحب دايما يبقى النظره عليه، دايما بيحب الناس تتكلم عليه اذا كان بالحلو او بالوحش. هي دي شخصيته وهو ده اسلوبه، يعني هو ده اسلوبه اصلا من زمان. حتى لما تشوفه في البرامج وفي الاعلام وفي الكلام ده كله، هتلاقي ان دي طريقته. ما تتكلمش مصر بقى، انت ما اخدتش اصلا كاس اسيا. منو؟ اقعد ساكت. انت بتشتغل ليه؟ يا انت اسطوره في العالم وليه؟ في العالم. لا ماشي منه هذا انت هتهزر. فاحنا شفنا لقاء زيزو مع سيف زاهر، والدنيا مشيت والدنيا تمام، والناس قالت ارائها فيها، في اللي مؤيد، في اللي معارض، في اللي شاف ان كلام زيزو كويس، في ناس اعترضت على كام جمله قالها. يعني كل دي اراء اهلاويه في لاعب في النادي الاهلي بيعمل حلقه معينه، فبنشوف كلامه بنعلق عليه. ننام ونصحى نلاقي ان الحضري عامل بوست غريب جدا. انا مش فاهم ازاي يطلع من لعيب المفروض ان هو بيقول على نفسه اسطوره. طبعا احنا يعني كجمهور اهلي محدش فينا بيذكر اسمه حتى من بعد الموقف اللي عمله مع النادي الاهلي، اذا كان لما هرب يعني. وطبعا هو هارب وكل عارف كده، وبشهاده الناس اللي كانت موجوده اصلا في النادي في وقتها، ومانويل جوزيه ذات نفسه اللي قال عليه بونوكيو. وانا مش جاي اتكلم دلوقتي في حته الحضري عمل ايه ومشاكل ايه، لان في ناس كتيره اتكلمت، وفي ناس كتيره حكت القصه وجابت فيديوهات قديمه وشرحت الموضوع. بس انا بحاول ان انا اقول الكلام ده بحيث ان انا افكر نفسي وافكركم بالاحداث اللي حصلت في الايام اللي فاتت، ومنها ندخل بقى في القصه يعني. وفي حلقه عملها وسام سالم طبعا مفصص فيها قصه الحضري من اول النادي الاهلي لحد يومنا هذا. ده غير السوشيال ميديا الاهلي اللي جابت له كل الفيديوهات بتاعته من قديم لجديد. هو قرر ان هو يعمل بوست على زيزو يقول عليه الجعان. طبعا لفظ ما يتقالش من شخص واعي او من شخص ليه قيمه زي ما هو بيذكر نفسه، وان هو اسطوره من اساطير الكره المصريه. فيا عيني وقع في المطب ان هو دخل في كلاش مع جمهور الاهلي في وقت اصلا يعني جمهور الاهلي قاعد فاضي. احنا كلنا كجماهير كوره قاعدين فاضيين، مستنيين نشوف ماتشات المنتخب مع كاس العالم، مستنيين نشوف القائمه بتاعه كاس العالم، ماتش روسيا، الكلام كله دلوقتي داير حوالين المنتخب. فالناس قاعده رايقه وفاضيه، فهو غلط غلطه عمره لدرجه ان السوشيال ميديا النادي الاهلي جابت له فيديوهات انا ذات نفسي كانت اول مره اشوفها. يعني في فيديوهات كانت بتتقال انا اول مره اشوفها. وطبعا لما دورنا وبحثنا طبعا اكتر في حته الفيديوهات القديمه وتاريخه مع الانديه والمشاكل اللي هو عملها، لقينا واقعه غريبه جدا. وانا يعني انا واحد من الناس ما كنتش متابعها قوي، او ان انا ما كنتش واخد بالي منها، ان الحضري ذات نفسه شتم الزمالك في قلب ملعب حلمي زموره. ده طبعا بشهاده كذا لعيب وكذا اداري كان موجود في الفتره دي، منهم حسام، منهم ابراهيم، منهم ميدو، منهم المستشار مرتضى منصور. كل دول قالوا ان الواقعه دي حصلت فعلا، ان الحضري شتم الزمالك في قلب ملعب حلمي زموره. اللي انا كزملكاوي برفض ان عصام حضري يلعب في نادي الزمالك. ليه؟ لانه شتم نادي الزمالك جوه نادي الزمالك، شتم نادي الزمالك قدام العمال وقدام
عماد المندوه وقدام كل في وسط استاد حلمي زموره. طبعا الزملكاويه اي حاجه ضد زيزو في الفتره دي هيدوسوا عليها، حتى لو كانت من شخص جاي عليهم، او خلينا نقولها بادب كده عامل معاهم مشاكل. وده ليه؟ لان زيزو طالع من قلب نادي الزمالك، من قلب جمهور نادي الزمالك، رايح لغريمه التقليدي اللي هو النادي الاهلي بصفقه فري بعد ما كانوا عايزين يصنعوا منه اسطوره. فطبعا حته الصفقه الجماهيريه دي بتبقى عامله اثر كده شويه في الجمهور، وبالذات لو واحد قعد فتره طويله وكان داخل على لقب كبير زي لقب الاسطوره في نادي زي نادي الزمالك، وان احنا نقدر نجيبه من قلب نادي الزمالك ببلاش، يعني احنا صفقه فري. فطبعا دي عامله ازمه عند جمهور الزمالك، فما صدق ان لقى الحضري قال عليه اللفظ اللي بيطلقه جمهور الزمالك عليه علشان يقدر ياخد اللقب ده يحفل بيه على الاهلاويه. دي قصه جمهور الزمالك، انا مش ما يخصنيش في شيء وما يعنينيش في شيء، ومش هقدم لهم نصايح. انت بتستشهد براجل يعني شتم ناديك وشتم فريقك وشتم اداريين عندك في قلب ملعب حلمي زموره. ده غير ان هو كان كل فتره بيطلع في الاعلام يقعد يقول ان نادي الزمالك كانت دي فتره انا بندم عليها، وان فتره وخطوه ما كنتش المفروض ان انا اخدها وي كل الكلام ده انا متاكد منه ان جمهور الزمالك هيركنه على جنب وماليش دعوه بيه، مش فارق معاه. هو عايز ياخد الحته اللي تفيد قصته وتفيد حكايته ويقعد يحفل بيها على الاهلاويه، او يكيد بيها الاهلاويه، او يغيظ بيها الاهلاويه. طب نرجع بس للحاضر، لان انا قصه السوشيال ميديا الزمالك دي انا هتكلم فيها في الجزء اللي يخص السوشيال ميديا الاهلي شويه. بس ارجع لحته الحضري. انت دلوقتي لاعب المفروض ان انت كبير سنا والناس شايفاك ان انت اسطوره لمنتخب مصر. طبعا جمهور النادي الاهلي لا يعني الحضري في شيء، هو بالنسبه له لعيب جه ومر عليه ولا يذكر حتى في تاريخ النادي الاهلي حتى لو عمل حاجه بسبب الموقف اللي عمله مع النادي الاهلي. لكن لما نيجي نبص على الحضري اصلا ان هو يقول على زيزو جعان، او يقول انا كابتن عصام الحضري يا جعان، فمن حقي ان انا كجمهور اهلي ان انا احامي ودافع عن اللعيب بتاعي. طيب الحضري عمل ايه؟ تعال نبص كده على تاريخ الحضري اصلا في الفتره الاخيره. حتى هتلاقي مثلا، وانا هسيب لكم الفيديو بعد الكلمتين اللي انا هقولهم دول هسيبه يتعرض، ان الحضري مثلا في قناه الكاس خرج من قناه الكاس، او خرج من اللقاء اللي كانوا عاملينه، كانوا قاعدين بيحللوا ماتش او حاجه زي كده، خرج ساب المكان وراح مكان تاني، يعني في نفس المكان بس راح مكان تاني بعيدا عن اللقاء اللي هم كانوا عاملينه علشان يصور اللقاء مع يعني حتى انت كعصام الحضري بتجري وبرضه ورا الفلوس. فهل انا من حق ان انا كجمهور ان انا اطلق عليك دلوقتي لقب جعان؟ تخيلوا واحد قاعد في برنامج تلفزيوني، قاعد في برنامج معنا، المفروض بيعمل ايه يا عصام لما يكون جالس بيحلل؟ يحلل صح؟ تتوقع انك تشوفه على قناه ثانيه في نفس اليوم؟ يا عم ده متسجل الله يهديك. خلونا نشوف. خرج الكابتن عصام الحضري من المجلس حاملا أسبابا مختلفة وخرجت عن إطار الاعتياد والمنطق. ذهب الحضري من استوديو المجلس إلى مكاتب إعداد البرنامج ليشارك مرئيا مع قنوات أون تايم سبورت المصرية. كان ذلك في نفس الوقت الذي يبث فيه المجلس وفي وسط مقر عمل البرنامج، ومسهبا في الحديث عن قضايا أخرى ليس لها علاقة بالبطولة الخليجية. طبعا ده غير ازمات عصام الحضري مع الانديه ومع الاداريين ومع اللعيبه حتى زمايله، وغير كلامه اصلا على زمايله في الاعلام. ده حتى حسام وابراهيم اللي جابوه من الاسماعيلي بعد ما كان عنده مشاكل مع جمهور الاسماعيلي ومع الاسماعيلي ذات نفسه عشان يحطوه في نادي الزمالك، اللي هو المفروض ان ده يبقى انقاذ لمسيره عصام الحضري ويبقى افاده لنادي الزمالك وفرقته في الفتره دي. كان طالع بيكيد في حسام وابراهيم اللي هم المفروض ان دول مدربين المنتخب الاول، اللي المفروض ان انت بتقول عليك اسطوره، يعني او المفروض ان انت بتطلق على نفسك لقب اسطوره المنتخب، ده طالع بتكيده باحمد حسن. وبالمناسبه برضو حتى احمد حسن اتكلم في قصه الفلوس ومش عارف على عصام الحضري، بس انا مش هتكلم فيها كتير، لان انا بقول لكم هي الفيديوهات دي انتشرت فجاه او انتشرت كتير على السوشيال ميديا الاهلي، فمش هنقعد نعيد ونزيد في الكلام اللي اتقال يعني. فانت كعصام الحضري المفروض لو انت بتطلق على نفسك ان انت اسطوره المنتخب وان انت لعيب كبير واسطوره مصر في حراسه المرمى والكلام ده كله، المفروض ان انت ككابتن او اسطوره ان انت تتعامل من المنطلق ده وتدعم منتخبك الاول، تدعم كابتن حسام وابراهيم اللي جم كانوا هينقذوا مسيرتك لولا مشاكلك في نادي الزمالك وشتمتك لنادي الزمالك ولاعيبه نادي الزمالك والاداريين نادي الزمالك وحسام وابراهيم ذات نفسهم. لا انت اخدت فجاه الخط بتاع ان انا ههاجم ده وهاجم ده عشان اتشاف، وللاسف وقعت في الغلطه اللي بيقع فيها اي حد ان هو يعادي جمهور النادي الاهلي. بمناسبه قصه جمهور النادي الاهلي، عشان بس اتكلم بقى في الحته دي، لان انا الهدف من الفيديو اصلا الحته دي. احنا لعبتنا بقت ماده سهله قوي للاعلام، بقى اي حد في الاعلام او حتى في البرامج بقى بيعرف يتكلم
بيتكلم كتير جدا على لعيبتنا عادي بسهوله، من غير ما حد يقف ضده، من غير ما حد يعنفه على الحكايه دي. والانتقاد بيشمل دلوقتي مش بس لعيبه، لا ده ممكن كمان يطلع ينتقد مجله النادي الاهلي. وبمناسبه قصه مجله النادي الاهلي، انا واحد من الناس اللي ما كانش عاجبني المقال، او ما كانش عاجبني الاسلوب اللي اتعمل بيه المقال. لكن ان انت تطلع في برنامج على التلفزيون بتتكلم على المجله دي، يبقى المفروض ان انت راجل مهني، فتجيب اللي بيحصل هنا وبيحصل هنا وتنتقد ده وتنتقد ده. لكن ان انا اجيب مجله النادي الاهلي بس اقطع فيها، مع العلم ان اصلا اللي حصل ده مش خطا مهني، لان يعني انا شفت بوستات كتيره وشفت توضيحات كتيره جدا. انا ممكن ابقى معترض شويه على التقرير اللي اتعمل او الشكل اللي اتعمل بيه المقال، لكن انت كاعلام مش من حقك. لان انت لو من حقك، انا اقول لك ان انت حقك 100%. لو انت مثلا بتجيب مجله نادي الزمالك اللي كانت بتهين النادي الاهلي وبتهين رموز في النادي الاهلي وبتهين لعيبه النادي الاهلي وبتكتب مقالات وبتكتب كاريكاتيرات على النادي الاهلي، انا ما اعرفش كاريكاتير جماعه ايه يعني، بس تقريبا كاريكاتيرات، وبتعمل كاريكاتير على النادي الاهلي في اهانه للنادي الاهلي، كنت هدى وقول ان ده غلط وده غلط. لكن ده ما بيحصلش ومش هيحصل، لان الاعلام دلوقتي حاليا في الفتره اللي احنا بنتكلم فيها دي وحتى قبل كده هو اعلام متزملك بشكل كبير. في ناس زملكاويه كتير، في كوادر زملكاويه كتير ماسكين القصه كلها، فقادرين ان هم يهاجموا، بالاخص في فتره جمهور النادي الاهلي. ودي الحته بقى اللي انا يعني نفسي جمهور يعني السوشيال ميديا وجمهور الاهلي يسمعوني فيها بالراحه كده. لعيبتنا بقت ماده سهله للاعلام، لعيبتنا بقت ماده سهله للسوشيال ميديا نادي الزمالك. اللعيبه دي محتاجه الدعم. هتقول لي يا عم شادي، يعني انا دلوقتي لعيبه بالتخاذل ده في الموسم اللي فات واللي هم اللي عملوه ده وقله التركيز وضياع الدوري ان انا ادعم اللعيبه؟ ادعم اللعيبه، ادعمهم في وقت ما هم محتاجين الدعم، وانتقدهم في وقت ما هم محتاجين الانتقاد. لان اللعيب ذات نفسه لو حس ان انت مش واقف في ظهره ومش بتحميه، ساعتها الرابط اللي ما بينه وما بين الجمهور ده هيتقطع. وانت اصلا في فتره محتاج ان انت تقرب للعيبه دي تاني، محتاجين ان الجمهور واللعيبه والاداره حتى بعد طبعا ما تصحح اخطاء الكارثيه بتاعت الموسم اللي فاتت دي كاداره وكلعيبه، ان انت ترجع تاني تبقى واحده، ان انت ترجع تاني كل واقف في ظهر بعض زي اصلا ما احنا متعودين. يعني احنا متعودين على النادي الاهلي كده. بس فالحضري الحمد لله اخد اللي فيه النصيب يعني من سوشيال ميديا النادي الاهلي، ودي حاجه انا بسطاني جدا وحاجه انا مفرحاني ان سوشيال ميديا النادي الاهلي دافعوا عن زيزو في الحته دي، وقفوا في ظهر زيزو في ان هو لعيب عندي ما يتغلطش فيه. لعيب زي زيزو ما ينفعش ان انا اسلمه لجمهور الزمالك والسوشيال ميديا الزمالك بالسهوله دي، ما ينفعش ان انا اسيبه لقمه كده للاعلام ان هو يبقى واخده ماتيريال ليه. ودي حاجه حلوه وانا انبسطت بيها جدا، ان حتى الناس ابتدت تجيب حاجات وتعرض حاجات وتشوف فيديوهات وتجيب مقالات، ودي حاجه حلوه علشان خاطر تبين لاي حد هيتعدى على لعيبه النادي الاهلي او على حد من مجلس الاداره هيتوقف ضده. وزي ما انا قلت في الفيديو اللي فات، هيتوقف ضده وهتوقف ضده من سوشيال ميديا النادي الاهلي وهتوقف ضده من جمهور النادي الاهلي. لان انت لو فاكر ان انا عشان انا غضبان من ادارتي او من لاعيبتي ان انا هسيبهم كده ان هم يبقوا لعبه في ايديك ان انت تقعد تهين في ده وتشتم في ده وتعمل في ده، فانت غلطان. طيب دي قصه عصام الحضري. انا بالنسبه لي يعني رايي كده ببساطه ان عصام الحضري شخص بيحب الشو، بيحب الظهور الاعلامي، بيحب ان اسمه يفضل متداول، فلازم اعمل فرقعه كده اتكلم فيها عن لعيب في النادي الاهلي او اتكلم فيها عن النادي الاهلي علشان ارجع اظهر تاني شويه. واديك ظهرت، وللاسف ظهرت بشكل سيء جدا. يعني الناس جابت لك تاريخك كله، حتى الحاجات اللي كانت الناس ناسياها رجعت افتكرتها، والناس اللي في معلومات ما كانوش يعرفوها عرفوها. فيعني ملخص الحوار، انت اللي عملت في نفسك كده، وانت اللي خليت نفسك في مواجهه مع جمهور الاهلي. بخصوص بقى المنتخب وقصه سوشيال ميديا نادي الزمالك وهجومها على المنتخب وشويه البوستات اللي انا شفتها ان احنا هنشجع روسيا وهنشجع مش عارف ايه، طبعا هي مش حاجه جديده على جمهور نادي الزمالك. لان يعني انا فاكر من فتره قريبه حتى كان شادي حبشي كان عامل فيديو، انا هعرض لكم حته منه، يعني كان بيتكلم ان في الفتره بتاعت او في ماتش اعتزال فاروق جعفر ان جمهور الزمالك هاجم الجوهري ساعتها علشان ما ضمش حماد عبد اللطيف. طبعا حماد عبد اللطيف لعيب كبير جدا ولاعيب مهاري جدا، عشان اوريك ازاي الراجل ده ما بيهموش حد خالص. في واقعه مهمه جدا جدا حصلت في ماتش اعتزال فاروق جعفر، برنس الكره المصريه او ملك النص عامل ماتش اعتزاله ضد منتخب الكويت ونادي الزمالك. وهنا كان في لعيب في الزمالك اسمه حماد عبد اللطيف بيتقال عليه الحاوي، لعيب كوره كبير قوي قوي قوي، لعيب حريف. جمهور الزمالك كان معترض ازاي الجوهري ما بياخدش اللعيب ده للمنتخب. وهنا حصل هجوم قوي جدا جدا من جمهور الزمالك اللي شتم في الجوهري. نزل الجوهري اللي قلبه ميت سحب لعيبه المنتخب من الملعب ومش عايز يكمل الماتش. وهنا فاروق جعفر طبعا في مهرجان اعتزاله مسك المايك وبيناشد الجميع بالوقوف خلف المنتخب الوطني. الجوهري كان فاهم كويس جدا ان حماد عبد اللطيف لعيب فنان وحاوي زي ما هو بيقولوا، لكن المنظومه الجماعيه ما ينفعش لعيب فيها زي ده. جماهير مصر احنا النهارده جايين عشان الفريق القومي المصري، عايزين نشجع مصر. كل واحد في الملعب بيلعب باسم مصر،
بس كل مدير فني ليه رؤيته، ليه طريقته، ليه فكره، ليه منهجيته. في حاجات في الاوض المغلقه احنا ما نعرفهاش. وارد ان يكون استبعاد مصطفى محمد ده استبعاد فني، وارد ان يكون استبعاد مصطفى محمد ده استبعاد تأديبي بسبب اللي عمله مصطفى محمد مره واثنين وثلاثه مع حسام ابراهيم. فان ناس من سوشيال ميديا الزمالك، مش هقول كله بس هقول جزء منه، يعني بيفكر ان هو يدعم حد ضد المنتخب بتاعك. يعني حاجه ما فيش لفظ كده يعني ممكن يعدي من غير ما اغلط، يعني عشان اقوله حاجه سيئه جدا يعني. واذا كان على استحقاقيه اللعيبه اللي موجوده دي، او ان اللعيبه دي تستحق اصلا ان هي تروح المنتخب ولا لا، اذا كانوا بيتكلموا على زيزو او بيتكلموا على تريزيجيه او حتى امام او ايا كان مين اللي راح من النادي الاهلي، دي كتيبه حسام حسن اللي بيعتمد عليها، ودي الناس اللي هو بيثق فيهم واللي عدى بيهم فترات طويله، فطبيعي ان هو هيعتمد عليهم تاني، وطبيعي ان هو هيفضل عايز اللعيبه دي على طول. كرؤيه فنيه ممكن مثلا نختلف نقول ده احنا عايزين كذا. ناس كانت شايفه مثلا زلاك احسن من زيكو، نزل زيكو في اول ماتش هو مع روسيا، فتقريبا اول مشاركه ليه مع المنتخب يجيب جون ويعمل اداء كويس. وحلو ان اللعيب اللي المدرب راهن عليه يعني ينصف المدرب بتاعه، وان المدرب الرهان اللي هو اخده يبقى رهان ناجح. فطبعا دي مش غريبه على السوشيال ميديا الزمالك، وانا يعني الكلام ده اصلا بيضايقني، ان انت فكره يا سيدي انت مش عايز تتابع المنتخب، ممكن ما تتفرجش، ممكن ما تتابعش، ممكن تقاطع ماتشات المنتخب، ماشي، لان في الاول وفي الاخر دي كوره. ممكن تبقى انت مختلف جدا مع سياسات المدرب اللي موجود او مختلف مع سياسات الاتحاد اللي موجود، فانت مش عايز تتفرج على المنتخب. لكن نغمه اصلا انا هشجع روسيا واصلا انا هعمل واصلا انا هسوي، يعني اجبروا شويه، يعني كلام ما يصحش. يعني ده انتوا في يافطه كبيره متعلقه عندكم اسمها نادي الوطنيه والكرامه، يعني فخليها عليك انت المره دي، معلش، ان في لعيب من عندك او اللعيبه اللي عندك اللي واخده المركز الاول في الدوري او اللي كسبانه الدوري، معلش ما راحوش المنتخب، خليها عليك وادعم منتخبك دلوقتي وخليك انت مع المنتخب بتاعك، وبعد كده نبقى نصلح القصه دي يعني. بس يعني ده كان رايي سريعا كده في حته الحضري وحته المنتخب. ويعني اتمنى ان الناس فعلا سوشيال ميديا الاهلي بالذات اقفوا مع اللعيبه، ادعموا اللعيبه. معلش اللعيبه غلطت، اللعيبه قصرت جدا الموسم اللي فات بسبب عوامل كتيره جدا. الاداره غلطت، الاداره عملت مشاكل كتيره جدا على مدار كذا موسم، ولسه بنشوف المشاكل دي لحد دلوقتي، ولسه بنسمع كلام في عقد تورب وعقد ريبيرو والشكاوي اللي بتتقدم ضدنا في الفيفا والكلام ده كله. بس احنا بنحاول ندعم الكيان، مش بندعم اشخاص، مش بندعم اسماء. كمان حته ان اللعيبه تحس ان انت بتدعمها في وقت ان هم واقعين، دي هتفرق جدا مع اللعيبه. حاول ان انت تقف مع اللاعب بتاعك، حاول تحسسه ان انت قريب منك، حاول تحسسه ان لو اي حد غيرنا احنا كجمهور جه عليك احنا هنقف ضده واحنا هندافع عنك. انت كصانع محتوى او حتى عندك بيج على الفيسبوك او ايا كان انت بتعمل ايه، انت بتعمل الكلام ده لمصلحه النادي الاهلي، وبتبقى انت صوت قطاع من الجمهور اللي بيحبوك وبيتابعوك. فمن الطبيعي ان انت تحاول ان انت يعني تقف ورا لعيبتك وتقف ورا الكيان بتاعك، حتى لو بيخطئوا انتقد. انا ما قلتلكش ما تنتقدش، انتقد واتكلم عن الاخطاء اللي بتحصل. عندك حلول، حاول ان انت تقول الحلول دي وبس كده. طبعا بس قبل ما اختم الفيديو هفكركم تاني ان انا في اخر كل فيديو هحاول ان انا ارشح بيج او ارشح تشانل على اليوتيوب لحد بيقدم حاجه تخص النادي الاهلي، وهحاول يعني قولوا لي رايكم ان هي تبقى في الاول في اول الفيديو ولا في اخر الفيديو، عشان خاطر بحس ساعات ان ممكن الناس ما تكملش الفيديو للاخر. في حته ان انا احط الناس اللي انا برشحها دي في اخر الفيديو ممكن ما تتشافش او حاجه، فممكن اخليها في اول الفيديو. يعني قولوا له ايه رايكم. وترشيحي النهارده هيبقى علاء حمدي من الناس اللي انا بحبها جدا على السوشيال ميديا النادي الاهلي، واخد خط مختلف شويه عن المقدمين المحتوى، عن البيجات اللي بتاعت النادي الاهلي. هو ما بيتكلمش او ما بيقولش اراء كتيره او ما بيتكلمش في حاجات تخص النادي الاهلي كفنيات ومش عارف ايه. هو واخد سكه التيشيرتات والتسريبات بتاعت التيشيرتات، الاشكال التيشيرتات الجديده، لو في تسريبات عن تيشيرت النادي الاهلي او تيشيرتات منتخبات او تيشيرتات انديه اوروبيه بيتكلم عليها وبيشرحها وبيجيبها بالمصادر. فهو شاطر جدا في حتته، ويعني حاجه مختلفه وحاجه جميله برضو على السوشيال ميديا. وهسيب لكم برضو لينك الصفحه بتاعته على الفيسبوك في الديسكريبشن تحت، فيعني تابعوه يا سيدي عادي. وانت معدي حتى لو انت مش مهتم قوي بالكونتنت ده وانت معدي ادعمه بلايك، ادعمه بكومنت حلو، يعني خلينا كلنا نبقى واقفين في ظهر بعض كده.